سمعنا أن أخنوش جعل لطيفة أحرار التي كانت تستهزئ بالقرآن يعني جعلها يعني في عضوة في جودة التعليم. لكن سمع قال لك سيدي تعيين الفنانة لطيفة احرار في منصب عضوة بمجلس الوكالة الوطنية لتقييم وضمان جوده التعليم العالي والبحث العلمي بالمغرب. سبحان الله. صافي، دابا قريبا المغرب غادي يبدا يصنع الصواريخ العابره للقارات. توظف شي انسان في شي مجال ماشي في المجال ديال البشر، مهما كانت اخطاؤه فهي قابله للحساب، elle est calculable، on peut estimer le coût. ولكن الا دخلتيه في نسق التعليم، الكلفة ديالو عالية عالية جدا، وبالتالي الدول حريصة على انها توظف في التعليم من له واحد الحد الادنى من حب هذا العمل. من الامور اللي وقعت لنا في التعليم ان تعاملنا معه كوظيفه كباقي الوظائف.